السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة، وكل سنة وانتم طيبين ويعودها علينا وعليكم بألف خير يا رب. ان شاء الله النهاردة هنعمله العصبان مع بعض كده. غسلته غسلة حلوة ودعكته بالدقيق والملح والليمون وقلبته وعدلته تاني. ان شاء الله هنزل لكم الفيديو بتاع الغسيل. بصوا يا حبايبي عاملين البكت ازاي، منور ومية مية ما شاء الله. اهم حاجة في العصبان الغسيل، لكن الحشو عادي زي اي محشي بالحشو، المهم الغسيل. وكده ان شاء الله نحضروا ايه 5 ايام مع بعض. وكده حبايبي خلاص هنحشي الممبار ان شاء الله. ده رز معانا هنسلقه نصفيه. بسم الله الرحمن الرحيم. دي البهارات، ده يا حبايبي الملح، وده جنزبيل، ودي شطة، وده فلفل اسمر، وده الدقة، على كمون، على اللهم صل على سيدنا محمد، على سمسم، على كزبرة ناشفة، وده 7 بهارات اهي يا حبايبي، عشان ايه؟ يدي ايه للممبار طعم كده. بسم الله الرحمن الرحيم. كده ده البصل. بسم الله الرحمن الرحيم. معلقة معلش ده عشان وده يا حبايبي طماطم، يعني انا مسبكاها كده، دي طماطم فريش بس انا ايه مسبكاها. بسم الله الرحمن الرحيم. ودي كزبرة وبقدونس وشبت، خضرة المحشي العادي. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط شوية لو عايزين تاني نكمل، عايزينها ايه لونها ورد كده. زيت قيمة نص كوباية اخضر وكده. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا يا حبايبي نضيف ازاي. انا عايزه انزل لكم الفيديو بس ايه بيقطع، لو عرفت يعني اعمله كويس هنزل لكم ايه فيديو التنظيف كده. نقول ايه بسم الله الرحمن الرحيم. كده حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم. انا قطعته صغير كده. يعني السلق اقطعه تاني. ولا ايه الفرق. هاي حبايبي مقطعه، بس ايه لما يتحمر ان شاء الله ايه اقطعه تاني. بصوا يا حبايبي عشان قدامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بفتح كده بصوا
كده كده. نفتح بايديا ايه بصوابعي الكبيرة ونفتح كده الرز. بصوا مفيش اسهل من كده ما شاء الله. كده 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 كده. نفرد لو عايز شوية رز ونحط له ايه شوية، وقبل ما نيجي ايه نسلقوه ننفضوه خالص من الرز. كده كده نفضه خالص من الرز عشان الرز ني وهيزيد. كده بسم الله الرحمن الرحيم. كده قدامكم كده بسم الله الرحمن الرحيم. وهي حبايبي بصوا كده ايه كده. وهي حبايبي ثواني ما شاء الله تعملوه على طول. كده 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 من الناحية التانية كده. يا حبايبي واروح برضو ايه عند كده اهو الصوابع التانية وماسكاها ايه بالاربعة من هنا، ودول ايه الاتنين فتحات كده يا حبايبي. عشان ما تفرقعش حطينا زيادة ننزلوه برضو بعد ايه ما يتفرد عشان ايه الزناي وهيزيد. كده بس كده من الطرفين عشان ما نحطوش هنا وينزل لنا من هنا الرز، ونفضوها كويس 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 ونحطوها. كل سنة وانتم طيبين ويعودها علينا وعليكم بألف خير يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. كده بص عامل ازاي الرز كده. وانا قبل كده عملت لكم في القناه العزبان الضاني، هو بصراحه مضايقني كتير بس انا الحمد لله ساعتها عملته. وحبايبي اللي طلبت مني العزبان يا حبيبتي
يبقى عندك الضاني وعندك ايه الشمبري. عندك العزبان الرفيع وعندك العزبان الكبير. بص يا حبايبي اهو يا حبايبي، كده على طول، مفيش اسهل من كده. هو التعب اللي بياخد وقته بالغسيل بس، لكن الخلطة بتاعته زي اي محشي مبيزيدش حاجة. لكن سهل وبسيط. يا حبايبي تاني اهو، بسم الله الرحمن الرحيم. بصي افتحوا كده وتدخلوا له. هو بس اهم حاجة الغسيل، يعني بياخد وقت بس تاكلوا حاجة نظيفة وبنفس. مفيش احسن من حاجة البيت الواحد يعملها بايده. عارفين عاملينها ازاي واصلينها ازاي. اهو يا حبيبي كده خلاص، اكملها ان شاء الله عشان مطولش عليكم الفيديو. وتنفضوه كده وتسيبوه ايه كده، تفردوا الرز جواه عشان ما يكلكعش لما يتحط في المية السخنة. كده حبايبي برضو كده انفض الرز خالص قبل ايه نحطه. اعمل المية يعني اغلي المية واحطه فيها، لازم ايه انفضه. يا حبايبي الرز اللي بره ده ايه طلعه. عشان ما يبقاش ايه في الشوربه كده. وفي ناس يعني ايه لما بتيجي تنضف العزبان بتخلي الدهنه دي من جوه. انا لو خليتها من جوه هيبقى ايه الرز هيطلع دسم، فخليها من بره. حتى لو الشوربه دسمه ممكن نخش الوش بتاعها، بس بتبقى من بره احلى، نقدر نتحكم فيها. لكن لما الرز يبقى سمين وتقيل كده الواحد ممكن ما يقدرش ياكل. كده خلاص نحط المية على النار بقى. وهي يا حبايبي بصوا مفيش رز خالص عليه كده.
نغلي المية ونحطهم ان شاء الله. كده حبايبي المية غليت، بسم الله الرحمن الرحيم. كده حبايبي ورق اللوري والكزبرة على الكمون ده والسمسم يعني الدقة، وده اللهم صل على سيدنا محمد 7 بهارات وفلفل اسمر ومستكة وحبهان وقرنفل. نقوله بسم الله الرحمن الرحيم كده. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط العزوان، نحط خالص من الرز، يا حبايبي. متحطوش كله على بعضيه لما المية تغلي، عشان اول ما ينزل يروح قافل على طول. حبايبي ابتدت تغلي اهو، قفلت. بسم الله الرحمن الرحيم. هنطلع كده يا حبايبي. قفلت اول ما المية غلت كده وحطيتها. اول ما المية غلت رحت حطها وكده حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم. وكده حبايبي شايفين الشوربة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم. ودي الرز بتاعها وهي حبايبي كده استوت. بصوا كده استوت. وبصوا الرز مفلفل ازاي. بصوا حبايبي بصوا عامل ازاي. يلا جربوا اكل في العزوان كده، صحتين وعافية عليكم حبايبي، وقولوا لي عليها. كده قعدت دي ساعة الا ربع يعني، قلت اشوفها واسيبها شوية لقيتها استوت الحمد لله. هطلع بقى وهحمرها ان شاء الله. بصوا حبايبي كده هطلعه ويصفى بالمصفى دي عشان ايه احمره. كده ايه نقطعه ونحمره. ده ورق اللوري كده. وشوفوا الشوربة رايقة ازاي وجميلة ازاي. بصوا حبايبي بصوا حبايبي حاجة معمولة على الفرازة. شفتوا الشوربة ولا رز ولا اي حاجة، مفيش غير الحبهان وورق الرو. هقطعه بقى كده ونحمره بقى ان شاء الله. كده نحمره ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
وكده حبايبي حمره على قد ما شفت ما بيبرد ما بيبقاش طعمه حلو زي ما هو سخن. ما بياخدش وقت، وعايزين تحمروه في الفرن برضه بيبقى جميل. مبياخدش وقت خالص. يا حبايبي هذا ازاي مكملش وقت، يعني ما خدش وقت خالص. مسافة ما تحطوه طلعوا لسه حبايبي الشوربة. هي الشوربة ايه سمينة شوية، يعني دسمة. ممكن ناخد حوش الوش كده وناخد شوربة في البولة كده نشربه. يا حبايبي تعملوا ازاي. ممكن لو عايزين عندنا وقت نسيبها لما تجمد خالص ونحش ايه الوش من فوق، نخليها زي كده. كده تمام تمام. هوريها لكم بقى كده على طبيعتها ان شاء الله. بصحتين وعافية عليكم يا رب. كل سنة وانتم طيبين. حبايبي بعد ما نضفت العزبان، لو عرفت انزل لكم الفيديو كده عشان هو يعني بيقطع كده، هنزله لكم ان شاء الله. تنظيف العزبان يعني كل الركب بيه على تنظيفه. وكده سلقته، يعني هو قاعد ساعة الا ربع، زدتها عليه ساعة عشان انا بحبه يعني الحاجة مش مهرية اوي. نحط له كده شوية كمون وكزبرة وشوية فلفل اسمر عشان يدي طعم. ودي الشوربة يا حبايبي شايفينها يعني عاملة ازاي. ونخش الوش وكده الشوربة. يعني لو عايزينها اخف من كده تستنوا ما تجمد شويه تروحوا عايشين الوش بتاعها. بس جميله جدا جدا. وعايزين تحصروا عليها ليمون تبقى برضو حلوه. وصحتين وعافيه عليكم كل سنه وانتم طيبين واشوفكم بخير يا رب. حبايبي برضو اللي داخلين جداد اشتراك يا حبايبي، واللي معانا اشتركوا فعلوا الجرس عشان كل جديد يوصل لكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم كده والعزوان، وكل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.